من بواقي يميش رمضان الكنافة والمكسرات عملنا أحلى فطير شرقي المحشي والسادة. تابعينا لحد نهاية الفيديو علشان تشوفي كل أسرار عجينة الفطير الفلاحي، وكمان هقولك كل أسرار تخزين عجينة الفطير الفلاحي في الفريزر. من النهاردة هيبقى عندك 24 ساعة محل فطير شرقي في البيت. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما كلكم بخير. تعالوا النهارده هنعمل الفطير الشرقي المسكر بطريقه سهله وبسيطه جدا كلنا بنحبها، بمكونين 2 بس هنعمل احلى فطير. يلا بينا نبدا ونشوف هنعمل ايه. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات، ويلا بينا نشوف المكونات. تعالوا النهارده بقى بشويه دقيق وشويه ميه هنعمل احلى فطير فلاحي مشلتت بطريقة سهلة وبسيطة. الناس اللي بتخاف تعمل الفطير في البيت أو مش عارفة طريقته هعملهولك النهاردة بطريقة بسيطة. العروسة اللي لسه متجوزة جديد أو ست البيت اللي عايزة تعمل لولادها فطير مشلتت ومش عارفة الطريقة ازاي، هقولك النهاردة مش هياخد معاكي نص ساعة وهيبقى معاكي أحلى فطير مشلتت. طريقة نظيفة مضمونة معمولة في ايدك في البيت، أفضل بكتير ما تشتريه من بره. ده غير إن هيوفر معاكي فلوس كتير، لان طبعا بتشتريه بره بشيء وشويات، اما ببيتك هتعمليه بخامات مضمونه وهتوفري كتير. تابعينا لحد نهايه الفيديو علشان اقولك كل اسرار الفطير المشلتت الناجح اللي مش هياخد معاكي ولا وقت ولا مجهود. في نص ساعه هيبقى معاكي احلى فطاير، هتعملي فطير كل يوم. وقبل ما نبدأ وصفتنا حطي لايك واعملي اشتراك في قناة ريست الستات، واهلا وسهلا بالمتابعين الجداد. معانا هنا 4 كوبايات من الدقيق، عليهم كوبايتين من المية تكون من الحنفية عادية يعني درجة حرارتها عادية، وكمان معانا رشة من الملح. دي بس كده مقادير عجينة الفطير. انا طريقة العجين بتاعتي في الفطير بتبقى مختلفة شوية، لاني بنزل بكوبايتين المية الاول ورشة الملح، وبعد كده بنزل بالدقيق معلقة معلقة وبدوبه في المية بالمضرب اليدوي. انزل بمعلقة الدقيق واضرب بالمضرب اليدوي. بصراحة الخطوة دي بتسهل عليا ان انا ماخدش وقت طويل في العجن، وفي نفس الوقت العجينة بتاعتي هتاخد المطة بتاعتها اللي هي تبقى معايا زي الاستيك او اللبان. وكمان الخطوة دي بتخلي العجينة ما تاخدش معايا وقت في التريح، يعني يا دوبك بريحها دقايق بسيطة على ما بجهز بقية الصواني والحاجة اللي هسوي فيها. اما طبعا لو انت عندك عجانة كهربائية تقدري تحطي كل المكونات مع بعض، الدقيق مع المية مع الملح، وتعجنيهم في العجانة الكهربائية. اما لو انت عندك طاقة وصحة وعايزة تحطي الدقيق على المية على الملح وتعجنيهم مرة واحدة مفيش اي مشكلة. بس بصراحة شايفة ان طريقة العجين الاولى هي اسهل وافضل طريقة للعجين اليدوي، وبصراحة الطريقة دي انا بعتمدها في المعجنات اللي بتبقى عايزة العجينة تاخد معاكي وقت ومجهود كبير، وفي نفس الوقت تبقى معايا بتشد وعاملة زي اللبانة، زي عجينة البيتزا والرقاق. وطبعا احنا بنعمل معاكم معجنات كتير، هسيب لكم كل الفيديوهات الخاصة بالمعجنات بتاعتنا تحت في صندوق الوصف، تقدري تدخلي وتتفرجي عليها. عملنا مع بعض الرقاق الطري وهسيب لك الفيديو تحت في صندوق الوصف، وكمان عملنا الفطير الشرقي بطريقة سهلة واقتصادية. ده غير طبعا البيتزات عملناها بأنواع مختلفة. أتمنى تدخلوا وتتفرجوا على الفيديوهات وتحطوا لنا لايك وتشوفي الفيديو اهم حاجة لحد الاخر عشان ما تفوتكيش اي معلومة ولا اي سر من اسرار معجنات ريست الستات. نرجع بقى لعجينة الفطير. وبعد ما عجنا عجينة الفطير كويس جدا وما بقتش تلزق في ايدينا، معانا هنا طبق فيه حوالي ربع كوباية من الزيت علشان هنقرص بيه عجينة الفطير. انا بصراحة بحب ان انا اقرصها بالزيت، ده بيسهل عليا انها تتفرد معايا وفي نفس الوقت بتريح اسرع، افضل بكتير من ان انا بقرصها زي ما هي واسيبها ترتاح نص ساعة وارجع تاني علشان افردها. فانا بفضل ان احنا نقرصها بالزيت ونسيبها تريح مثلا مدة 10 دقايق او ربع ساعة. طبعا بنقطع العجينة بتاعتي مقاس واحد، يعني مثلا لو انت هتعملي الفطيرة كبيرة بتقطعي المقاس بتاع الكور بتاعتك تبقى كبيرة، لكن لو انت هتعملي الفطيرة بتاعتك صغيرة زي فطير الطاسة اللي احنا عملناه مع بعض قبل كده، هسيب لكم الفيديو بتاعه تحت في صندوق الوصف. طبعا عملناه سادة وعملناه محشي، كان رائع بصراحة. اتمنى تشوفي الفيديو. فطير سهل وبسيط مخدش معانا اي وقت ولا اي مجهود، لكن فطير النهاردة احنا هنعمله فطير كبير، هيبقى فطير حلو محشي ببواقي مكسرات رمضان. وطبعا مهم جدا لما بنقطع الفطير سواء في صواني او اطباق احنا لازم نغطيه سواء بقى باكياس بلاستيك او استرتش المتاح عندك، علشان الوش بتاعه يفضل ناعم واملس وما يربيش قشره. وبعد ما عجينه الفطير ارتاحت ربع ساعه تعالوا بينا بقى نفردها مع بعض.
معانا هنا طبق فيه حوالي نص كوباية من الزيت، وطبق تاني فيه زبدة، وطبعا تقدري تستعملي سمنة او تستعملي قشطة وش اللبن لو شايلاه في الفريزر. اي حاجة من دول هتديكي نكهة وطعم حلو قوي للفطير بتاعك. انا بفرد بالزيت وبحشي الفطيرة بالزبدة، يعني بحط صوابعي في الزيت وبعد كده معايا الفطيرة بفردها من بره لجوه بالراحة كده. طبعا اتقطعت منك حتة مش هتفرق، كده كده هتستوي وهتتدارى جوه. دي كمان خطوة بتطمن الناس المبتدئين اللي لسه عايزين يعملوا فطير وقلقانين الفطيرة اتقطعت مني، العجينة مش عارفة افردها. لا، اطمني عادي خالص، كلنا مرينا بالتجارب دي. هتفرديها بالراحة، واي راق تحسي ان تحت ايدك تخين هتبتدي ان انت تفرديه من بره لجوه، يعني بتوسعي الدايره بتاعتك. وبعد كده بتوزعي قطع من السمنه او الزبده على الفطيره في النص كده زي ما انت شايفه وعلى الاحراف. وبعد كده بجيب رق الفطيره من الناحيه دي على رق الفطيره من الناحيه دي، هيدينا شكل مستطيل هنطبقه على 3 مرات زي ما انت شايفه كده. ولو انت حبيتي تلميها على شكل دايره، يعني بتلمي حرف حرف كده لحد ما تبقى معاكي كوره، مفيش اي مشكله. هي المرحله دي في الفطير مهمه علشان تديني نتيجه التوريقه. فانت بقى لميتيها مربعه، لميتيها مستطيله، لميتيها مدوره، مش هتفرق. وتبقى كده معانا اول كوره كورناها. بنكور بعد كده واحده تانية، بس قبل ما بنلمها بنحط الكوره اللي كورناها الاولانيه بنحطها في النص ونرجع نقفل عليها ونطبق نفس التطبيقه. طيب الفطير اللي معايا النهارده محشي مش ساده. طبعا لو ساده بنفضل نحط كوره جوه كوره جوه كوره، مثلا بتبقى الفطيره معايا عباره عن 6 كور او 5 كور او 4 كور حسب ما انتي بتحبي سمك الفطيره. في ناس بتحب سمك الفطيره رفيعه، وناس بتحب سمك الفطيره تخينه. فلو انتي بتحبيها تخينه بتكتري الطبقات، لو انتي بتحبيها رفيعه بتقللي الطبقات. لكن الفطيره بتاعتي النهارده محشيه، يعني هتبقى مختلفه عن الساده. هنعملها ازاي بقى المحشية؟ هنفرد 3 كور من العجينة وهنحطهم في بعض زي ما وريتكم الطريقة، وبعد كده هنفردهم في الصينية. ومعانا هنا بواقي مكسرات رمضان، معانا بواقي كنافة، ومعانا سوداني، ومعانا الزبيب، وكمان جوز الهند، و3 معالق من السكر. وهنا السكر سواء بودر او سكر خشن مش هيفرق معانا. ولو انت عايزه تضيفي اي مكسرات تانية او تشيلي اي مكسرات مفيش اي مشكله. طبعا الحشوه دي انت حره فيها انت واختياراتك. هنجيب اي صينيه بتدخل الفرن، هنحط فيها زبده من تحت، ونفرد العجينه بتاعتي اللي هما ال3 كور اللي انا مورقاهم مع بعض، نفردهم كويس جدا. وبعد كده بنحط الحشوه في النص، وبعد كده بنورق 3 كور بنفس الطريقة اللي ورقنا بيها الكور الأولانية، وبعد كده بنضيفهم على الحشوة من فوق ونغطيها وندخلهم كده في قلب بعض زي ما انتوا شايفين. وبعد كده نبططها ونفردها وتبقى كده معانا الفطيرة المحشية. ولو عايزين تحشوها حشوات حادقة ممكن تحشوها جبن، ميكسات جبن مثلا وبسطرمة وزيتون وفلفل وطماطم، بتبقى رائعة، عاملة كده زي الفطيرة الشرقي المحشية أو عاملة زي البيتزا، بتبقى حلوة قوي. وطبعا تقدروا تحطوا الحشوة دي من فوق الفطيرة من على الوش، أو تحشوها من النص حسب بقى رغبتكم. ممكن تعملوا واحدة حادقة أو واحدة مسكرة. ولو مفيش بواقي يميش رمضان تقدري تعمليها بالسكر، ولو فطيرة حادقة تقدري تعمليها بالسوسيس أو بالفراخ حسب المتاح عندك. وطبعا تقدري تعمليها سادة خالص، تاكليها بقى سواء بعسل وطحينة او مش حسب ما انت عايزة. المهم ان الفطير من الاكلات اللي بتعدل المزاج، يعني مثلا لو انت مالكيش نفس الافطار او مالكيش نفس الغدا او عشاء ممكن تاكلي قطعة فطير مع عسل او جبنة حسب بقى ما نفسك طالبة حادقة بتلاقي، نفسك طالبة حاجة مسكرة بتلاقي، جنب كوباية شاي، وبتبقى احلى اكلة. وعشان كل يوم ما تقفيش في المطبخ علشان تعملي فطير تقدري ان انت تعملي كميه على بعضها وتحتفظي بيها في الفريزر. هقولك ازاي طريقه حفظه. بعد ما بتطلعيه من الفرن بتقصيه مثلا 4/4 وبتشيليه بعد ما بيبرد في اكياس في الفريزر. بتطلعيه قبل ما تاكليه بحوالي ربع ساعه او نص ساعه بتلاقيه اكني لسه صابح، يعني كانك لسه مطلعاه من الفرن. فبجد اعمليه وشيليه في الفريزر، هتحتاجيه في اوقات وزنقات كتير قوي. ولو انت مش حابه تحتفظي بالفطير وهو مستوي تقدري تحتفظي بيه عجين. هقولك تحتفظي بيه ازاي وهتعملي بيه ايه. بعد ما عجننا الفطير وقطعناه هنحتفظ بقى بالكور دي في الفريزر في قلب الصينيه زي ما هي، نغطيها بكيس علشان ما تبص معايا. وبعد ما تتجمد هنشيلها من الصينيه ونحطها في كيس تلاجة عادي خالص. لحد كده تمام؟ طيب دي هنعمل بيها ايه بقى وهنستعملها ازاي؟ لو انت حبيتي تعملي فطيرة شرقي من فوق كده على السريع، هتطلعي واحدة او 2
وبعد كده بتسيبيها تفك مدة ربع ساعة، ونفردها زي ما فردنا الفطير عادي خالص بقى، بسمنة بزيت زي ما انت عايزة، وتحشيها من فوق الحشوة اللي في متناول ايديكي، بصل، طماطم، فلفل، زيتون، ميكسات جبن، بتبقى رائعة. كمان ممكن تربي بضاية مع حبة فلفل اسود وحبة ملح وتحطيها على الوش، بتبقى بقى فطيرة شرقي على اصوله، بيبقى طعمها حلو جدا وخطيرة. دي لو انت حابة تبقى الحشوة ظاهرة من فوق من على الوش كده زي البيتزات. اما لو انت حابة الحشوة تبقى من النص، بتفرديها وبتحطي الحشوة بتاعتك زي ما تحبي في النص، سواء الحشوة دي مسكرة او حشوة حادقة. وبعد كده بتطبقي عليها وبتسويها يا اما في الفرن يا اما على البوتاجاز من فوق، هتديكي نفس النتيجة. طيب لو انت حابة بقى تعمليها سادة، برضه هتفرديها وتسويها من فوق على البوتاجاز او في الفرن، وتقدري تحطي عليها صوص كراميل، صوص شوكولاتة او سكر بودر، او تقدري ان انت تاكليها بعسل وطحينة ومش طبعا انت براحتك تاكليها زي ما انت عايزة بطريقتك. وكتير مننا بيهف علينا خصوصا بالليل سواء في الصيف او في الشتاء ان احنا بنبقى عايزين نشتري كريبات او عايزين نشتري بيتزا، فكون ان انت عندك في الفريزر كيس ميكسات جبن او عندك بسطرمه، وطبعا عملنا البسطرمه بطريقه اقتصاديه سهله وبسيطه، هسيبلك الفيديو تحت في صندوق الوصف. وعندك خضار في التلاجة سواء طماطم او فلفل، وده اساسي بيبقى موجود عند اي حد، انت خلاص كده بقى عندك محل فطير شرقي وبيتزات في البيت، تقدري تطلعيها تعمليها في اي وقت، سهله وبسيطه واقتصاديه، غير طبعا انها صحيه وانضف بكتير من بره، حاجه مضمونه عاملاها لاولادك بكل حب في البيت. الاولاد بتفرح يا جماعه بالحاجات دي جدا، ده غير ان احنا داخلين على الحر، والحر بيبقى عايز الاكلات السريعه المنجزه السهله. يعني انت ممكن تعجني 2 كيلو من الدقيق وتشيليهم عجين كده في الفريزر، خلاص معاكي طول الشهر، تقدري تعملي اي وقت فطير شرقي حلو وحادق. كمان لو طب عليكي ضيف فجأة ومش عارفة تعملي له او تقدمي له ايه ومش عامله حسابه في الاكل، تقدري ان انت تطلعي الفطير ده سهل جدا وبسيط وتعمليه، مش هياخد معاكي 5 دقايق. واحنا فطايرنا النهارده سويناها في الفرن، بتولعي الفرن على درجه حراره عاليه جدا وبتنزلي الصاج تحت. الفطير كل ما اتعرض لدرجه حراره اقل وكل ما بقى بعيد عن النار، كل ما اداكي نتيجه في التسويه مش حلوه خالص، بيبقى معاكي ناشف وبيشرق. لكن التسويه الصح للفطير ان انت بتعلي درجة الحرارة على الاخر، وما بياخدش معاكي 10 دقايق 12 دقيقة بالكتير، وبتبقي مشغلة الشواية والفرن مع بعض. واول ما يطلع الفطير بندهنه من على الوش بحتة قشطة او حتة سمنة او حتة زبدة، وبعد كده مهم جدا ان احنا نغطيه علشان يفضل محتفظ بطراوته وما ينشفش معانا. وبصراحة انا ما قدرتش اقاوم الريحة والطعم، اول ما طلع من الفرن على طول رحت قصاه ورحت ضايقاه، طعمه يا جماعة خطير، ولا التوريقه بتاعته طعمه رائع. اصل انا بصراحه بحب الفطير المحشي جدا وبعشقه، بس بجد طعمه من ايدك وعمايله في البيت احلى بكتير قوي قوي من ان انت تشتريه من بره. ومش كل الفطير اللي بيتباع بره يقولك بالسمنه البلدي هو بيبقى حاطط سمنه بلدي، لا يا جماعه ما تصدقوش، مش اي فطير بيتباع بره بيتحط فيه سمنه بلدي. انت اعمليه في بيتك وحطي السمنه اللي تناسبك، افضل ما يضحك عليكي بره. الفطير كان خطير وطري طراوه، بتمنى لو ادوق كل واحدة فيكم طعمه، بجد طعمه خطير وهم. اتمنى تكونوا استمتعتوا واتبسطتوا معانا في الفيديو، واكون قدرت افيدكم بكل خطوات واسرار عمايل الفطير الشرقي سواء الحادق او المسكر، واكون قلت لكم كل اسرار عجينة الفطير الفلاحي، واكون فدتكم بطريقة تخزين الفطير الفلاحي في الفريزر. واتمنى تشوفي كل الفيديوهات اللي سبتها لك تحت في صندوق الوصف للمعجنات والبيتزا وفطير الطاسة، وكمان طريقة عمل البسطرمة البلدي، كل ده في صندوق الوصف تحت. اتمنى تشوفوا كل الفيديوهات وتستفادوا معانا، وطبعا ما تنسوش تقولوا لي رأيكم تحت في الكومنتات لان ده بيفرق معانا كتير. وقبل ما نختم نصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه وسلم، واشوفكم على خير الفيديو الجاي. مع السلامة.